يقول سلكنا الطريق اللي يودي ولا ادري وين، لكن توكل ونسلك به، نبي نتعب الاقدام ونحثها يا لين تجي بالمكان اللي تريده وتملك به. عشقت الصعاب وعفت شي يجي باللين، ولا همني من قال قولي وشكك به. معي صبر واصرار وعزيمه وعقل ودين، وقول اللي قلته ما والله ألك لك به. طفشنا من الروتين يا راعي الروتين، وتعبنا من اللي كل موضوع يشبك به. وترى مجامل الغاوين يأثر على الصاحين، خصوصا مع اللي بالجهل درهمت ركبه. ولا حز بالخاطر وعلى سوا ثنتين، تسوي لها لجه وصدري تشربك به. وحده فعل طيب تقطع مع الهاوين، وحده جفا من دون شيء أبرتكبه. لكن ما علينا والسوالف تجي بعدين، نبي ندفن الموضوع والوضع نسلك به. ونبي نقدم النسيان من شان عين وعين، وعلشان درب الغي نبعد ما نهلك به. وإذا ضاقت الخطر بنسري مع السارين، ونعطيه هموم الوقت يا صاحبي ركبه. على الليل يا من سرى قرب القصين، جديد المديل اللي مسيره يسر ركبه. لند الكلوزر مطلب اللي حداها البين، بعيد الديار اللي همومها تشابك به. ما كنهم صنع غير للندر الذربين، اللي مشى سكبه واللي وقف سكبه. وكنه يقول اركب وخلى الشقه بعدين، وروق مزاجك وخلى الوقت وشلك به. ومدام في ميني من اصحابي الوفين، يا هم الزمان ابشر بركبه ورا ركبه. سلامتك.